سلام، اليوم جبت لكم معقودة مقرمشة وما تتحلش في المقلة. نبداو بالمقادير، بسم الله. عندنا بطاطا فايضة في الماء ومنقية ومطحونة، les épices عندي شوية كمون، شوية حبة كحلة وشوية كركم، الملح، زوج حبات بيض على حساب كمية البطاطا اللي عندنا، معدنوس والثوم حسب الرغبة، يعني على حساب نتوما واش تاكلوا، وعندنا la chapelure. دروك نبدو في التحضير. نحطو les épices تاعنا، ملح، la chapelure، معدنوس، ثوم، ودروك بعد ما خلطناهم كاع نزيدو لهم البيض. في البيض، في كمية البيض نتوما ضيفوا بشوية البيضة، يعني أنا ضفته دفعة واحدة بس كوني مولفة بيه، نتوما ضيفوا بالشوية حتى تشوفوها ولا القوام تاعها كيما هكا، يعني نجمو تكوروها هكا. نخلوها ترتاح شوية 3 دقائق 4 دقائق ونعاودو نقلوها. بعد ما ارتاحت شوية وشكلناها هكا، نشوفو مع بعضنا قريب. وتشوفوا ما تتحلكمش في الماء. شوفوا ما تتحلش. كي تحسوا بلي شوية بداها طياب نجمو تقلبوا. وهذه كانت النتيجة تاعنا. نشوفوا القرمشة، اسمعوا، مقرمشة وما تتحلش في المقلة. جربوا الوصفة وقولوا هذه في التعليقات. ما تنسوش ديروا j'aime و abonner. باي باي.